سجن باستوي النرويجي الأكثر رفاهية على مستوى العالم. عندما نسمع كلمة سجون غالبا ما نفكر في الأشكال الوحشية والقبيحة للمجرمين والحياة البائسة في هذا المكان، لكن هذا السجن النرويجي كسر هذه القاعدة، حيث إنها تعتمد على طريقة مختلفة في معاملة السجناء عن باقي سجون العالم، نظرا لأن هذا هو أفخم سجن في العالم. لم يكن أحد ليتخيل أن مجرما يمكن أن يكافئ من خلال العيش في هذا المكان مثل الجزيرة. إنها بكل بساطة جنة على الأرض مخصصة فقط لأكبر المجرمين في العالم، وتتوفر جميع وسائل الراحة الترفيهية والرفاهية. السجن الذي يضم ما يزيد قليلا عن 100 سجين، تهم مختلفة بما في ذلك القتل والسرقة، ويتمتعون بمعاملة إنسانية بالإضافة إلى إقامة فندقية لائقة. يوفر السجن العديد من وسائل الترفيهية، كما يوفر العمل بأجر والزيارات العائلية وحتى الإجازات السنوية، كما يمكن أن يشير إلى الإنسانية المطلقة التي تتبعها الدولة في معاملة مواطنيها حتى لو كانوا مخطئين. يساعد مجرمون في الجزيرة رسو السفن كما وتستقبل الزوار من المساجين الجدد دون محاولة منهم الاستفادة من فرصة وجود السفينة للهرب، وهذا دليل فقط على أنهم لا يريدون الذهاب إلى أي مكان آخر. يوجد بالجزيرة عدد كبير من الشواطئ التي يستخدمها النزلاء للراحة والاسترخاء، لهذا السبب اشتهر السجن بأنه أغرب سجن في العالم. على طول ساحل السجن لا يوجد سوى البحر الممتد، ولا يوجد سياج حديدي يمنع السجناء من الهرب، ولا يوجد حراسة مشددة. يجب على المساجين فقط الالتزام ببعض التعليمات البسيطة، وهي التي تكافئ من يتبعها. على سبيل المثال، يجب عليهم تسجيل وجودهم مرتين على الأقل في اليوم حتى تتأكد السلطات السجن من عدم هرب أي شخص من الجزيرة، من أجل تجنب إرسال دوريات تعقب تقوم معاملة السجناء في السجن. والسجون النرويجية الأخرى على رفع المستوى الثقافي للسجناء وإعادة دمجهم في المجتمع من خلال إعادة تأهيلهم نفسيا وتقديم عمل مدفوع الأجر داخل السجن، تقليل فرصة عودة السجناء للأنشطة الإجرامية. يعتبر البعض أن المعاملة الخاصة التي يتمتع بها السجناء في السجن تثير غضب الكثير. يجب أن يكون السجن مكان لتأديب المذنبين وحرمانهم من الحرية وأقصى قدر ممكن من الرفاهية، خاصة أولئك المتضررين من الجرائم التي تشمل نزلاء السجن باستوي. تتبنى النرويج وجهات النظر المنتقدة بشأن الطريقة المستخدمة في الهدف الأول والأساسي هو رفع مستوى المحتقلين وإعادة دمجهم في المجتمع ومنع عودتهم إلى الجريمة مرة أخرى بعد إطلاق سراحهم، وفعل الخير للسجناء لمساعدتهم على العيش بطريقة إنسانية حيث يشعرون أنهم يتمتعون بحرية نسبية، مما يساهم بشكل كبير في إعادة دمجهم وتأهيلهم في المجتمع. فانخفاض معدل مجرمين السجن قل بنسبة 14% بعد انتهاء مدة السجن هي نسبة معجزة بالنسبة لباقي دول أوروبا والعالم، والتي يمكن أن يتجاوز 75% في بعض الحالات. يتمتع سجناء سجن الجزيرة بحياة تشبه حياة السائحين أكثر من كونها فترة عقوبة، فالسجين يحصل على كوخ خشبي مزخرف بالألوان. أما بالنسبة للطعام فيمكن للسجناء طهي وجبتهم الإفطار والغداء بأنفسهم أو بشراء احتياجاتهم في المحلات التجارية المنتشرة حول الجزيرة. أما العشاء فهي وجبة مجانية يتم تنظيم الوليمة كل مساء مع أنواع مختلفة من الأطباق التي يعدها طاهٍ خاص محترف. يمكن للسجناء أيضا الاستمتاع بصيف جميل على شواطئ الجزيرة في طقس مثالي، كما يسمح للسجناء بإجراء 12 زيارة شهرية للأقارب والعائلات، ويمكن لأي شخص زيارته وقضاء الكثير من الوقت مع السجين. كما يتيح استخدام كابينات الهواتف حيث أنه لا يتوفر امتلاك هاتف نقال في الداخل والاتصال بأي شخص يريد السجين التواصل معه. ما رأيك بالحياة التي يعيشها سجناء جزيرة النرويجية؟